اليوم كنت نصايب هذا ال chauffe-eau هذا وخرجت لي واحد الفكرة هنايا، بغيت نتقاسمها معكم باش حتى الا كان شي واحد فيكم طاح في هذا المشكل يحاول يعرف مناش. هانتوما دابا l'installation هي راكبه كاملة بالخيوط. هذا خيط غير كنتقطع لي من الحجرة ودرتو طويل هكا عادي، ماشي كنتقطع من هنايا لهنا ولقمتو هكا، معليش هذا ماشي مشكل. هذا دابا غادي نبركو على ال switch هكا، ما نسمعو والو، شايف؟ ما نسمعو والو. ممكن شي خيط من هادو ما خدامش مزيان. شنو غنديرو له؟ نديرو هاد الفنيته هادي ونبداو نقلبو. مثلا هنا اصلا هذا راه تيكون ديما مفتوح، الا كان محيد من ال chauffe-eau راه ديما مفتوح. نقلبو هنا هكا، هذا ما هضرش. شوفوا عاوتاني هذا ما هضرش، شوفوا هذا ما هضرش، ضربني الضوء. دابا راه تكلم دابا. راه نحيدها الضوء حيت الماس ما راكبش، حيت هاد الكابل ديال الماس ما راكبش، وكان راكب هاد الماس ما يديرنيش الضوء. بلاتي نركبو هنايا، نركبو في ال carcasse باش ما يضربنيش فيه الضوء. اذا كنت نقلب ميتريكس بزاف ديال الحركات باش تلقيت المشكل. دابا كاين اللي تيبدا يدير هكذا ما تطلعليش، تيمشي يبدل هاد ال carte mère غالية بلا ما تيدير هاد اللعيبات اللي درت دابا. حركات ساهلين. نلصق هاد الماسك هنا في بلاصتو، masque ال cadre ولا بدا باش ما تيبقاش يدور في السيديه كاملة. قلت لكم ها هو واحد الشوكة هنايا، ها هي مهرسه هنايا، ها انت دابا عندي واحد الحيلة اخرى نوريها لكم. الا بغيت تقلبوا هاد السيديه وما عندكمش هاد ال câblage وهاد الشيء كامل ما عندكمش، لقيتوها قديمة وبغيتو تشريوها، انا نوريكم اشنو ديروا. دابا السيديه هي هادي، تتلقى الزائد هنا وتتلقى الناقص حداها، اولا تتلقى بخطرات غير الزائد وتتقلب على الناقص من هادو. بحال دابا هادو ها الناقص ديالها ها هي شي، وها الزائد ديالها، وهذا تيعطو عليك خيار اخر الزائد. حنا دابا عندنا الناقص هنا والزائد هنا. تتشد حجره بحال هادي تتشريها وتدير الزائد مع الزائد والناقص مع الناقص وتتسمعها تتكتك. الا تكتكات راه مزيان، ما دارت حتى حاجة راه ما خداماش. انا ندير قدامكم واحد التجربة. حنا درنا الزائد هنا الناقص هنا وهذا الخيط الزائد راه هو الناقص ها هو، وبحال هاد السيديه هادي فيها الناقص هنايا ماشي مشكل. حنا نديرو في السيديات العادية اللي تيكونوا دائما بزاف، تتلقى وحده ديما على برا وحده تتكون مشطه، تتقلب على الناقص ديالها صافي، وتتشد واحد الطورنوفيس، شد هاد الطورنوفيس وتتلاقي هاد جوج هادو اللي مشاو لل switch. انا نحيد الطورنوفيس هاي، غنعاود نلاقي عاوتاني، ها هو حيدتو، ها هو سكت. صافي، هادي هي الطريقه، جوج خويطات وحجيره، وتتجرب السيديا واش خدامه ولا لا. قلب على الناقص هنايا فين كاين، غتلقاه غالبا مكتوب، والزائد ديما تيكون على برا. كانت عندك بحال هاد السيديه هادي، راه الناقص والزائد فيها هما باينين، الزائد والناقص، الناقص بلاصتو، الزائد في الجهة الاخرى، وغادي تلاقي هاد جوج عاوتاني. المهم دائما الا بغيتو هاد السيديه وما عندكمش هاد ال câblage وهادشي، ما عندكمش هاد الكابليات وهادشي، لقيتي هاد السيديه تتباع باقي الزائد تلقاوه اما هنا اما هنا اما الفوق، على حسب فين تلقاوه. brancher فيه واحد الخيط وقلب على الناقص من هادو، راه تيكون مكتوب. دابا هادي راه مكتوب فيها، قلنا ناقص، ها هي. الناقص هو بان لكم دابا. وعندكم هاد الجوج هادو تتلقى SW، هادو هما اللي تتلاقيو ال SW، وهاد الجوج هادو هما اللي تيمشيو les électrovannes ولا طير حداهم. عندنا جوج 4 6، هاد الجوج هادو هما اللي تيمشيو لل switch. هذا الناقص، هذا la terre، هذا électrovanne الخضر، هذا électrovanne الاحمر. وهادو باش تسيي هذا ولا هذا، زائد زائد، وهذا تا هو ناقص، تا هو هذا زائد. يلا تنتمنى تكون هاد الفيديو صغيور عجبكم، والسلام عليكم.